اذا سلام الله عليكم اصدقائي ومتابعي القناه. اذا اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا لو كور الثاني ديالنا في لانفورماتيك. اذا كور دانفورماتيك هضرنا في لو كور الاول، هضرنا على لانفورماتيك، هضرنا على لا ديفينيسيون ديالها، هضرنا على لي سورس ديال لانفورماتيك، هضرنا على لي تيب دو تريتمون ديال لانفورماتيك. اذا اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على حاجه اخرى اللي مهمه في لانفورماتيك. اذا لو كور ديالنا اليوم غادي يكون حول، اذا جينيرالمون لو كور دائما كنهضروا في سيستيم انفورماتيك. دابا عندنا هنا لو كور نيميرو 2 حتى هو غنهضروا في لي سيستيم انفورماتيك. اذا غنديروا انتروداكسيون يعني التقديم ديال هذا السيستيم انفورماتيك. اذا نهضروا على واحد الحاجه اللي سميتها البروغرام اولا اللوجيسيال. اذا لابد لنا من البروغرام ولا اللوجيسيال. شنو معنيه البروغرام، شنو معنيه اللوجيسيال؟ اذا غنديروا التقديم باش نعرفوا هاد جوج ديال المعطيات. اذا انتروداكسيون تقديم. Un ordinateur ne peut rien faire de lui-même. اذا l'ordinateur ما يمكنلوش يدير شي حاجه منه لذاته او منه لراسو. اذا l'ordinateur هو سيت اون ماشين، يعني هاد لا ماشين ما كدير حتى شي حاجه جامد. واحد الحاجه عندي جامده يعني ما كتحركش، كنقولوا حنا كنسميوه سيت اون ماشين ستوبيد. اذا l'ordinateur سيت اون ماشين ستوبيد. قالك pour réaliser une tâche par ordinateur، باش يمكن لي ندير واحد الخدمه في الاورديناتور il faut lui écrire des ordres اللي كيتسموا لانستركسيون. اذا حنايا كنحاولوا اننا الا بغينا نديروا شي خدمه في البيسي كنحاولوا اننا نعطيو حنا لي زوردر. مثلا حنا كنكليكيو دو كليك في لا سوري باش هو يحل لنا لاباج جوجل. حنا اللي كنبركو باش نكتبوا بالكلافي www.google.com. اذا حنا اللي كنكتبوا، حنا اللي كنعطيو هذاك لوردر اولا هذيك لانستركسيون. لورديناتور هو اللي كيدير ليها ليكزيكسيون، اللي كيدير ياش التنفيذ. اذا لورديناتور هو ماشين يعني ما كيدير حتى شي حاجه لراسو، حنا اللي كنعطيه الاوامر، حنا اللي كنعطيوه المعطيات باش هو ينفذ. وهاد التنفيذ ديالو وهاد لي زانستركسيون ولا الاوامر اللي كنعطيوه سي زانستركسيون سون انريجستري سو فورم دون بروغرام او دو لوجيسيال. اذا هنا انطلاقا من هذه الجمله هذه ان دوك لي زانستركسيون ولا دوك لي زوردر كيتعطاو ليه انطلاقا مناش من لي بروغرام اولا من لي لوجيسيال. اذا شنو هما لي بروغرام شنو هما لي لوجيسيال؟ هما عباره عن اوامر كيتعطاو للاورديناتور باش الاورديناتور يفونكسيوني اولا اكزيكوتي هذاك لوردر اولا داك لانستركسيون. تري بيان. اذا غنمشيو غنديروا لا ديفينيسيون ديالنا. اذا ديفينيسيون ديال هذا البروغرام. إذا نقولوا la définition: un programme est un ensemble d'instructions qui indiquent à l'ordinateur les opérations à appliquer ou à exécuter. إذا هذا البروغرام هو مجموعة من الأوامر اللي كتعطى لورديناتور باش لورديناتور افيكتوي باش يطبقها لينا ويعطينا النتيجة وإكزيكوتيها يعني يخدمها ويطبقها. Ou la définition d'un logiciel est un ensemble de programmes. إذا اللوجيسيال هو مجموعة من البروغرامات، مجموعة من الأوامر، والبروغرام هو الأوامر اللي كتعطى الأورديناتور باش يقوم بالتنفيذ ديالها. إذا لا ديفينيسيون ديال البروغرام عرفناها، لا ديفينيسيون ديال اللوجيسيال عرفناه. دونك عندنا واحد لا غومارك اللي خاصنا ديما نعقلوا عليها، هي جينيرالمون ان لوجيسيال est enregistré sur un CD-ROM. إذا سبور، إذا اللوجيسيال كيكون في واحد لو سبور انفورماتيك اللي كنسميوه حنا السي دي. إذا اللوجيسيالات كيكونوا عندنا في لي سي دي. غادي نمشيو للفقرة الثانية ديالنا. إذا ثانيا كبيرة سيستيم انفورماتيك. شنو هو هذا السيستيم انفورماتيك؟ كنسمع سيستيم انفورماتيك ولكن أنا ما عرفتش شنو هو سيستيم انفورماتيك. إذا لا ديفينيسيون ديال سيستيم انفورماتيك: ان سيستيم انفورماتيك est l'ensemble de matériel informatique يعني ordinateur اي دو لوجيسيال. اذا ملي كيكون عندي لورديناتور مع لي لوجيسيال اللي كنخدم عليهم هادو كيتسمى هو سيستيم انفورماتيك. اذا من هنا لقدام سيستيم انفورماتيك ما عمرها تنسى ليا. ونقد نكتب كتابه يعني ديسبوزي هاد سيستيم انفورماتيك يعني كيتقسم لياش جوج ديال الانواع اولا جوج ديال لي ماتير اللي هما تري امبورطون. لي ماتيريال يعني الاورديناتور كلافي لا سوري كيتسمى لي ماتيريال،
ولي لوجيسيال هما الميكروسوفت وورد، الاكسبلور، كروم، موزيلا، الى غير ذلك، كسي كلينر، يعني اللوجيسيالات بزاف. صافي اونتي فيروسات هادو كيتسموا دي لوجيسيال. ونقدو نقولوا بان عاوتاني ان ماتريال انفورماتيك باش هاد الماتريال انفورماتيك نو بو با فونكسيوني سون لوجيسيال. اذا هاد الماتريال انفورماتيك ما يمكنش يخدم بلا لوجيسيال. انت انستاليتي الوورد، يلا كي غادي تخدم في الوورد الا ما عندكش اللوجيسيال؟ هاد لي ماتريال بعدا ما يمكن لهمش يتحركوا الا ما كانش اللوجيسيال فاش يتحركوا. مفهوم؟ اذا عندنا عاوتاني ان لوجيسيال نو بو با فونكسيوني سون ماتيريال. اذا كما قلت لكم مثلا احنا خدامين في واحد لوجيسيال، اذا هذا الشيء اللي كيفونكسيوني سي لو ماتيريال كيخليني انني نفونكسيوني في وسط هذا اللوجيسيال. اذا ما يمكنش الماتيريال يخدم بلا، ne peut pas fonctionner sans matériel informatique. اللوجيسيال ما يمكنش يخدم بلا ماتيريال انفورماتيك، ضروري من ماتيريال انفورماتيك. وباش غادي نفرق ما بيناتهم، اذا الماتريال انفورماتيك كنسميوه الهارد وور. الهارد وور بلونغلي، الهارد وور، الهاردوير. الهاردوير هما الماتريال انفورماتيك. الهاردوير كلافي، لا سوري، بي سي، سي دي روم، غرافور، هادو كيتسموا لي هاردوير. صافي هما الماتريال. اما لي لوجيسيال كيتسموا لي سوفت وور. السوفت وور هما لي لوجيسيال. كتمشي مثلا عند شي واحد بغى يطريباري شي حاجه كيقول لك اخويا انا راه ما عنديش مع الهاردوير، راه عندي مع السوفت وور. يعني الا جبتي ليه باش انستالي لك لي زابليكاسيون، انستالي لك لوجيسيال، مرحبا. اما تجيب ليه باش يريباري لك البيسي، نو. اذا الريباراسيون كتكون في الهاردوير، والانستالاسيون ديال لي بروغرام وديال لي لوجيسيال كتكون في السوفت وور. اذا كنتمنى ان هذه الحصه هذه نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تابوناو معنا في لاشين الا عجبتكم لاشين. وموعدنا في التيبي ان شاء الله ديال الوورد اللي مازال ما شافوش راه غادي يشوفوا. اذا تبارك الله عليكم، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.